صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي
فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه. اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه ثم بارك لي فيه.
اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي فاقدره لي ويسره لي ثم بارك